Rolling. Action. وصلنا لفكرة الفيلم، يعني بقى معانا فكرة فيلم تصلح لكتاب السيناريو سينمائي متميز. طب نعمل ايه؟ الفكرة يفضل ان انت تكتبها في صفحة واحدة، يعني ما تكتبش فكرة فيلم 20-30 صفحة ولا 5 ولا 10. انت هتكتب فكرتك في صفحة واحدة. الصفحة الواحدة دي بتخليك انت مركز الاحداث جدا. هي ليها فايدتين، فايدة بالنسبة لك وفايدة للمنتج او الشركة اللي انت ممكن تبعت لهم فكرة فيلم لو انت حابب. فانت لما بتكتب الفكرة في صفحة واحدة بتوصل لايه؟ ان انت عايز تقول كل اللي عندك في اقل جمل ممكنة، فده هيخليك انت مركز جدا وبتكتب جمل مكثفة جدا. كل جملة بتحمل حدث مهم من احداث الفيلم، غير ان انت لما تكتب مساحة كبيرة تكتب فكرتك بشكل كبير هتلاقي نفسك في مراحل بدأت تكتب كلام انشا بالبلدي كده، يعني بدأت توصف وتقول لا احنا مش عايزين كل ده في الفكرة. الفكرة هي كل جملة بتأدي معنى او مشهد او حركة او حدث معين هيطور الدراما معانا في الفيلم السينمائي. بعد كده هنكتب الفكرة ازاي؟ هنعرف مكوناتها الاول. مكونات الفكرة ايه؟ الفكرة بتتكون من 3 اجزاء. ال3 اجزاء دول اولهم سيتويشن يعني موقف انت بتختاره علشان يبقى هو ده بذرة فيلمك او الاساس القوي اللي انت هتبني عليه فيلمك. السيتويشن ده علشان يحقق لك نقلة في السيناريو وتكتب فيلم بجد يقنع اي منتج انت بتقدمه له، لازم يكون ليه شروط. ايه شروط السيتويشن اللي ممكن يتبني عليه سيناريو سينما؟ هما 3 شروط. الشرط الاولاني انه يكون السيتويشن بتاعك او الموقف جديد. جديد بمعنى ايه؟ جديد يعني مبتكر، يعني ما اتعملش قبل كده، يعني ما تقدمش على الشاشة قبل كده. انت بتكتب سيتويشن معين وانت بتكتبه قبل ما تقرر ان السيتويشن ده هيكون اساس لفيلم سينمائي انت هتكتبه، راجع مشاهداتك، شوف دور هل في حد عمل الفكرة دي قبل كده؟ هل في فيلم انا شفته شبه اللي انا بقوله ده؟ هل في فيلم عربي او اجنبي اتكلم عن نفس القصة اللي انا بقولها دي او السيتويشن الصغير ده وناقشه في الفيلم ولا مفيش؟ اسأل اصحابك، قول لهم انا عندي فكرة فيلم عن كذا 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 في 5 سطور، شوفهم هيقولوا لك الرد بتاع ده انا شفته في فيلم كذا، او دي القصة دي كانت في فيلم كذا العربي او الامريكي او كذا او فيلم قديم. لو حد قال لك الجملة دي اركن السيتويشن ولا تستخدمه. انت كده جايبه بحاجة اسمها توارد خواطر، يعني انت من مشاهداتك اللي فاتت اتكونت جواك شوية تراكمات لأفكار، فانت طلعت الفكرة هي انت شايفها قبل كده، او فكرتك عبارة عن مجموعة من خيوط متناثرة انت خدتها من كذا فيلم وعملت بيها سيتويشن انت معتقد انه جديد وهو مش جديد. اذا رقم 1 التحدي الاول لأي سيناريست مبتدئ عايز يكتب سيناريو صح انه يوصل لسيتويشن مبتكر وجديد. مبتكر وجديد، انت بتكتب اول 5 سطور في قصتك بيكونوا هم فيهم الشرطين دول، جديد مبتكر. سيتويشن يعني ايه؟ يعني هو قصة الفيلم في 5 سطور. انت بتحكي قصة الفيلم في 5 سطور، هو ده التحدي بتاعك. وهات اي فيلم عندك انت شفته سواء عربي او اجنبي وحاول تدرب نفسك انك تكتب قصة الفيلم ده في 5 سطور بس، اي فيلم. طب الشرط الثاني ايه يا جماعة بعد انه هو انه يبقى جديد ومبتكر؟ انه يكون محمل. محمل يعني ايه؟ يعني ما يبقاش خفيف، يعني انت بنظرتك للسيتويشن او اساس الفكرة بتاعتك تكون عارف ان انت عندك خيوط تقدر تشدها منه، ان الفكرة تكون سرية بحيث ما تخلصش منك، ما تجيش في نص الفيلم وتكتشف ان انت خلصت الفكرة ومش لاقي حاجة تعملها. لا، لازم السيتويشن الفيلم يكون محمل، بمعنى انه سري يقدر يديك براح، او بلغة السوق اللي هم بيقولوها في الوسط يقول لك دي قماشة واسعة، قماشة اقدر اتحرك فيها بالظبط كده. السيتويشن بتاعك ممكن يكون قماشة صغيرة قد كده اهو، انت ما تقدرش تفصل منها حاجة، ما تقدرش تعمل منها قميص او بنطلون. لكن في سيتويشن يبقى قماشته واسعة معناها ان انت تقدر تاخده كده اهو وتفصل منه اي شكل للبس اللي انت عايزه. ده معنى كلمة ان السيتويشن يكون محمل.
طب الشرط الثالث ايه يا جماعه؟ الشرط الثالث انه يكون السيتويشن ده قابل للتنفيذ. قابل للتنفيذ يعني ايه؟ هو في سيتويشن، فكره فيلم ما تنفعش تتنفذ؟ في افكار ما ينفعش تتنفذ. ليه ما تنفعش تتنفذ؟ لاسباب كتيره. اول سبب ممكن يواجهك في سيتويشن فكره فيلم حلوه جدا لكنه غير قابل للتنفيذ، ممكن يواجهك عقبه الميزانيه الانتاج. ميزانيه الانتاج يعني تكون انت واصل لسيتويشن فيلم عظيم جدا وفكره جديده ومبتكره ومحمله وفيها كل الشروط اللي اتكلمنا عنها، لكن انتاجيا الفيلم ده غير قابل للتنفيذ. بمعنى انه انت في مصر شغال بتكتب سيناريو فيلم محتاج انتاج هوليود، فانت مش هتقدر. يبقى انت كده بتضيع وقتك. ليه؟ لان انت مش في مرحله ان انت تكتب افلام ميزانيتها كبيره جدا. انت محتاج تكتب افلام تكون ميزانيتها متوسطه او صغيره علشان تقدر تلاقي منتج يتحمس ليه وما يقولش لا شكرا السيناريو ده عايز فلوس كتيره جدا وانا مش هدفع كل الفلوس دي في فيلم، او ما عنديش امكانيات. ما تكتبلوش فيلم عايز كائنات فضائيه وسفن فضاء وطيارات وتقول له نفذه، مش هينفذه. يبقى انت اكتب براحتك، بس هتكتب للاستمتاع، تستمتع بفيلمك بس، لكن هتبقى فرصه في التنفيذ قليله جدا وتكاد تكون معدومه. طيب العقبات الانتاجيه هل تتوقف على ميزانيه الفيلم بس؟ لا، العقبات الانتاجيه ممكن تتوقف على اسباب رقابيه. بمعنى انت كاتب فيلم الرقابه هترفضه. فكره فيلمك اللي انت اخترت تبدا بيها اول سيناريو تكتبه، انت مفترض انك تقرا وتعرف محاذير الرقابه عندنا في مصر ايه، او في المجتمعات العربيه بشكل عام. فلما تيجي تكتب سيتويشن لفيلمك دور الاول هل الفيلم ده قابل للتنفيذ من ناحيه المحاذير الرقابيه ولا لا. كلنا عارفين يعني ايه محاذير رقابيه، كلنا عارفين يعني ايه موضوعات شائكه السينما ما بتقدرش تقرب منها او تناقشها بسبب محاذير الرقابه او تقاليد المجتمع او احترام الاديان والمعتقدات او كذا او كذا. كلنا عارفين 1 2 3 الاسباب اللي ممكن تخلي فيلمك غير قابل للتنفيذ، مش بسبب ميزانيه انتاج ضخمه، لا، بسبب محاذير في المجتمع اللي انت عايش فيه، في الرقابة اللي هي المفروض بتديك موافقة على تصوير فيلمك قبل ما تبدأ أي خطوة في التنفيذ. وعندنا أمثلة كتير جدا لأفلام سينمائية كبيرة دخلت في مشاكل ضخمة بسبب تطرقها إلى مناطق المجتمع شايف إنها مناطق حساسة وشائكة ما ينفعش السينما تتدخل فيها أو تطرحها. كتير من الافلام دي اتعرض للمشاكل واتمنع بالفعل، ما تمش عرضه، وكتير من الافلام برضو اتعرض لمشاكل لكن صناعه دخلوا معارك وقاوموا لغايه ما وصلوا لاقناع الناس الرقباء او للمؤسسات اللي في المجتمع اللي بتعارض فيلمهم، اقنعوهم وتم عرض الفيلم. في امثله كتير جدا على الافلام دي، وهدي لكم مثال بسيط زي فيلم بحب السيما مثلا اللي هو انتج من كام سنه وكان فيلم رائع جدا وعظيم جدا، دخل في مشاكل كتير مش بسبب ميزانيه الانتاج لكن بسبب محاذير وبسبب الموضوع الشائك اللي هو بيناقشه، والرقابه عرفت تدخل في حوار مع صناع الفيلم ووصلوا ان هم اقنعوها، وبالفعل الفيلم اتعرض واستمتعنا بيه كلنا وما زال هو واحد من اهم افلام السينما المصريه. دول ال3 شروط الخاصين بسيتويشن الفيلم، وبكرر تاني سيتويشن الفيلم هو جزء من الفكرة مش كل الفكرة. السيتويشن هو أول 5 سطور في الفكرة بتاعتك، لازم تتحقق في السيتويشن هذه الشروط اللي اتكلمنا عنها. بعد كده هنكمل ازاي بعد ما وصلنا للسيتويشن بالشروط دي نكمل فكرتنا ازاي.